الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلمة طيبة بنعطاك لا إله إلا الله محمد رسول الله دائما كلمة شهادت ماني گواهی أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دائما كلمة تمجيد ماني بزرگی سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Salama كلمة توحيد ماني أكيرا لا إله إلا الله له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو لا يموت أبدا ذو الجلال والإكرام بيت الخير وعلى كل شيء قدير. تنسى كلمة أستغفر الله توبة أستغفر الله من كل ذنب أذنبته أمة أو تارك سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه إنك أنت علام الغيوب وستر القلوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sepeda كلمة الذي كبر وأنا كبر سنجات أنا وإني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به واستغفرك لما لا أعلم تبت عنه واتبعت من الكفر والشرك والكبر